وأعتقد أن الميزانية التي تصرف لها حري أن تذهب إلى البحث العلمي أو استصلاح المناطق القاحلة أو حتى إلى تنمية مهارات الشباب والطفولة. لأنه بصراحة السيد وزير الخارجية السعودي أصبح هو المحدد للسياسة الخارجية لبلادنا، وسيادتكم إما تبارك أو تتوارى خلفه، وهذا مؤسف جدا، وتونس لا تستحق منكم هذا. في عهدكم السعيد تم الاعتداء على قرارنا السيادي بالزج بنا في الحلف السعودي الإسرائيلي دون أن نعلم، مثل ما زج سابقوكم بنا سابقا في الحلف القطري التركي دون أن نعلم أيضا. وسيادتك لا تستطيع أن تنفي أو تؤكد انخراطنا في هذا الحلف الذي سأحدثك عنه لاحقا، لأنه على ما يبدو خارجيتنا لا تعلم عنه شيئا. ثم تم التعدي على قرارنا الوطني بتصنيف حزب الله تنظيما إرهابيا من قبل وزير الداخلية السعودي أيضا على أرضنا وفي وطننا، ووزارة الخارجية متاعنا تومئ برأسها. ثم اعتدى الموساد الإسرائيلي على بلادنا واغتال مواطنا تونسيا رميا بالرصاص أمام منزله، هو الشهيد محمد الزويري، ولم نسمع صوتا لا لكم ولا لرئيس الجمهورية، وقد صدعتم آذاننا ورؤوسنا بأنكم تلاميذ الرئيس الراحل لحبيب بورقيبة. أراه بورقيبة سيد الوزير لما تم الاعتداء على مقر منظمة التحرير الفلسطينية بحمام الشط هدد أمريكا بقطع العلاقات معها إذا استعملت الفيتو ضد قرار يدين إسرائيل. أما أنتم فلا موقف لكم. ويمكن أيضا اعتبار مشاركتكم في فضيحة ما سمي باجتماع وزراء الخارجية العرب الأخير في القاهرة أقصى درجات المهزلة، فقد اجتمعتم لإدانة صاروخ يمني سقط في الصحراء، وفي المقابل سكتتم عن قتل وتشريد شعب اليمن بأكمله، فلم تستحوا من أشلاء أطفال اليمن وأنتم تتضامنون مع الدولة المعتدية. أنتم وجامعتكم العربية سارعتم إلى تجريم حزب الله المقاوم حامل البندقية الوحيد في وجه الكيان الصهيوني، في حين لم تنبس هذه الجامعة ببنت شفة عندما يتعلق الأمر بالتنظيمات الإرهابية التي أوغلت في دماء العرب والمسلمين على شاكلة طالبان وداعش وجبهة النصرة وجند الشام والجيش الحر وغيرها كثير. زد على ذلك فشلكم في الأزمة الليبية وعجزكم عن إعادة العلاقات مع سوريا، حيث يمنعكم النظام السعودي وأمريكا وإسرائيل من تتخذوا هذا الموقف. سيادة الوزير، إن ما يسمى كذبا بالحلف الإسلامي هو حلف بغداد الجديد، وأمينه العام هو بنيامين نتنياهو، وقائد جيشه هو أزنكوت قائد ما يسمى بجيش الدفاع الإسرائيلي. والشعب التونسي الذي دفع الشهداء في كل المعارك العربية لن يكون جزءا من تحالف صهيوني أمريكي رجعي، علاوة على أنه حلف للمهزومين ومن يراهن عليه مصيره السقوط والهزيمة. هذا شعب 17 ديسمبر، الشعب الذي رفع شعارات الشعب يريد تحرير فلسطين والشعب يريد تجريم التطبيع، هذا الشعب تسيء إليه وزارة الخارجية. بخصوص تصنيف حزب الله حزب إرهابي، فإننا على يقين أن هذا التصنيف جاء مبيتا، واجتماع الجامعة العربية جاء من أجل ذلك، وهذا لن يخدم إلا مصالح الكيان الصهيوني المتضرر الوحيد من تنامي المقاومة العربية لوجوده ومن انتصارات المقاومة. ولا تتعب حالك سيادة الوزير أنت وزملائك في الجامعة العربية، لأن ما لم تقدر عليه إسرائيل وما لم تقدر عليه داعش لن تقدروا عليه أنتم مجتمعين. وقد قلت في السنة الفارطة أن ما قبل حلب ليس ما بعد حلب، والآن سوريا تنتصر نصرا مبينا، وقريبا ستقفون في الطابور
وقد تنتظرون طويلا. وهنا أحد الزملاء سأل متى ستعيدون العلاقات مع سوريا؟ أقول له زميلي العزيز عندما يشير عليكم بذلك النظام السعودي. سيد الوزير، كل ملفات الإرهاب والتسفير هناك في سوريا. إن كنت معنيا بمقاومة الإرهاب اللي غاصة فيه تونس للعنكوش، وإعادة الإعمار هناك إن كنتم معنيين بالاقتصاد، وهناك في الشام يصاغ العالم الجديد إن